من منا لم يسمع عن الزومبي؟ تلك الجثث المتحركة التي تم إعادتها إلى الحياة باستخدام السحر الأسود، فتخرج في الظلام والدماء تتقاطر من أفواهها لتثير الرعب بين الناس كما صورتهم السينما الغربية. لكن ما لا يعرفه غالبية الناس أن الزومبي هو اسم لزاعم إفريقي مسلم أسس دولة إسلامية في البرازيل، وقاد ثورة تحرير العبيد ضد المستعمر البرتغالي في القرن السابع عشر. في فيلمنا الوثائقي هذا سنسحبكم إلى البرازيل، حيث عاش قائد مسلم كان مصدر إزعاج للغرب، فعملوا على تشويه صورته في أفلامهم. ابقوا معنا للنهاية. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. بحسب ما جاء في موقع إسلام ستوري، فإن تواجد المسلمين في البرازيل يعود إلى فجر اكتشاف القارة الأمريكية، فعندما رست سفينة كابرال على ساحل البرازيل كان برفقته ملاحون مسلمون ذو شهرة عظيمة أمثال شهاب الدين بن ماجد وموسى بن ساطع، أي أن العرب المسلمين وصلوا إلى البرازيل واكتشفوها قبل اكتشاف البرتغاليين لها عام 1500 للميلاد، بل إن قدوم البرتغاليين إلى البرازيل كان بمساعدة البحارة المسلمين الذين كانوا أخصائيين ومتفوقين في الملاحة وصناعة السفن. كما هاجر بعض المسلمين الأندلسيين سرا إلى البرازيل هربا من اضطهاد محاكم التفتيش في إسبانيا بعد سقوط مدينة غرناطة آخر معاقل المسلمين في الأندلس. ولما كثرت الهجرة الإسلامية الأندلسية إلى البرازيل أقيمت هناك محاكم تفتيش على غرار محاكم التفتيش في إسبانيا، وحددت صفات المسلم وعمدت إلى حرق الكثيرين منهم أحياء. قبل الحديث عن الزومبي تجدر الإشارة إلى أحوال العبيد في أمريكا اللاتينية، ففي القرن السادس عشر قد كانت البرازيل تحت حكم الاستعمار البرتغالي الذي كان في حاجة إلى أيد عاملة لبناء تلك المستعمرة، فكان الحل الذي لجأ إليه هو التوجه إلى أفريقيا لجلب العبيد منها وإجبارهم على تعمير البرازيل، ولم يكن ذلك الحل جديدا أو مبتكرا على الأوروبيين، فنظرا لأن أفريقيا كانت أكبر مستعمراتهم فقد ازدهرت فيها تجارة الرقيق على نحو غير مسبوق، حتى غدت تلك التجارة أحد أهم عناصر الاقتصاد في أوروبا والأمريكيتين، حيث كان يتم اصطياد الأفارقة كالحيوانات ليتم بيعهم ونقلهم إلى المستعمرات الأوروبية والأمريكية للعمل فيها في ظل ظروف غاية في القسوة، إذ كان يتم شحنهم بأعداد هائلة في قاع السفن ليموت عدد كبير منهم، ومن يحالفه الحظ وينجو فهو يعيش في ظروف معيشية رهيبة، إذ تم حرمان العبيد من التعليم والعلاج ومن ممارسة شعائرهم، بل وإجبارهم على ترك دينهم، فقد كان أغلب الأفارقة الذين استعبدهم الغرب مسلمين، كما عمد الغربيون على عقابهم وتعذيبهم بوحشية، فانتشرت عقوبات مثل الحرق والجلد والتشويه والاعتداءات الجنسية. ومع تمادي الغرب في الإساءة للعبيد بدأ بعضهم الهروب إلى الغابات والأدغال، وقامت بينهم وبين السادة البيض الكثير من المعارك التي كان النصر فيها حليفا في الغالب للمستعمرين بما يمتلكونه من أسلحة متقدمة مقارنة بالأسلحة البدائية للأفارقة. لكن النضال الأفريقي لم يتوقف بالرغم من حملات العنف والقمع ضدهم، واستطاعوا تكوين عدد من المستعمرات، ومن أبرزها مستعمرة بالماراس التي استطاعت أن تقود ثورة كبيرة ضد المستعمر الأجنبي على يد الزعيم المسلم جانجا زومبي. تأسست مستعمرة بالماراس عام 1605 للميلاد على يد الأفارقة العبيد، حيث بلغ عدد سكانها حوالي 30,000 أغلبهم من الأفارقة، بالإضافة إلى عدد من الهنود الحمر السكان الأصليين لأمريكا إلى جانب بعض البيض الفقراء. وقد أسست بالماراس نظما خاصة بها واستطاعت تحقيق الاكتفاء الذاتي لها. في تلك المستعمرة ولد زومبي عام 1655 للميلاد، حيث كان خاله جانجا زومبا قائد بالماراس، وقد قاد العبيد في العديد من المعارك التي أنهكت المستعمر البرتغالي. عرض الحاكم البرتغالي بيدرو ألميدا على زومبا معاهدة صلح مع بالماريس تقضي بإعطاء البرتغاليين الحرية لجميع العبيد الهاربين، مقابل أن تعلن بالماريس خضوعها للسلطة البرتغالية.
وقد وافق زومبا على تلك المعاهدة مؤثرا السلام على الحرب، في حين رفض ابن أخته زومبي ذلك إذ رأى أن تلك المعاهدة مجحفة لهم، إضافة إلى أنه لم يكن يأمن جانب البرتغاليين، وربما اعترض على الاتفاقية لأنها تعطي الحرية لمواطني بالماريس بينما يظل بقية الأفارقة عبيدا في مستعمرات البرتغال. مع خلافه مع زومبا حول تلك المعاهدة، قاد زومبي انقلابا ناجحا ضد خاله، وقتل زومبا بالسم على أيدي أتباعه، في حين تولى زومبي حكم بالماريس ليتابع مسيرة خاله في مقاومة المستعمر البرتغالي. ما إن تولى حكم بالماريس حتى عمل زومبا على تطبيق مبادئ الدين الإسلامي، مذكرا مواطنيه بأصولهم الإسلامية، وأعلن قيام دولة البرازيل الإسلامية لتعيش بالماريس أزهى عصورها في عهده، خاصة بعد توسعات زومبي التي استولى فيها على أكثر من 20 موقعا من ولاية باهايا البرازيلية وضمها لدولته. وبالطبع فإن المستعمر البرتغالي لم يكن ليقف ساكنا أمام ما يفعله زومبي، فعادت المعارك بين الطرفين والتي امتدت منذ عام 1678 حتى عام 1694 للميلاد، حيث سقط بالماريس في أيدي البرتغاليين. بالرغم من سقوط بالماريس وإصابة زومبي إصابة بليغة في إحدى قدميه، إلا أنه استكمل النضال ضد المستعمر البرتغالي. حاول البرتغاليون الظفر به مرارا حتى سقط أحد أتباعه في أيديهم، فساوموه على حياته مقابل أن يدلهم على مخبأ قائده، وبالفعل رضخ ذلك الرجل لتهديدهم ودلهم على مكانه، فتمكن البرتغاليون من القبض على زومبي وقتله عام 1695. لم يكتفوا بذلك، بل قطعوا رأسه ومثلوا بجثته بوحشية قبل عرضها على الجمهور لتخويف أي عبد يفكر في الثورة على السادة البيض. بعد قتلهم زومبي، تم بيع الأسرى حتى لا يلتئم شملهم من جديد ويعاودوا الثورة على المستعمر. كما قاد البرتغاليون حملة إبادة شاملة ضد سكان بالماريس لأكثر من 20 عاما، وبالرغم من كل الأهوال التي تعرضوا لها، إلا أن العبيد لم يتوقفوا عن الثورة ضد البرتغاليين الذين واجهوا تلك الثورات بمنتهى الوحشية. كما تم إجبار المسلمين على ترك دينهم وتغيير أسمائهم، ومع مرور السنين واستمرار القمع فقد الأفارقة هويتهم الإسلامية. ومما يؤسف له أن الوثائق الخاصة بنضال الزومبي قد فقدت جميعا أو جرى تدميرها عمدا، لذا فإن معظم الأرقام والإحصائيات والتواريخ التي وصلت إلينا هي عبارة عن تقديرات ولا يمكن الجزم بأي منها هو الصحيح. كعادتهم في تشويه الرموز الإسلامية، عمدت السينما الغربية على التحقير من القائد زومبي وتشويه تاريخه، فتم استخدامه لأول مرة في فيلم الرعب ليلة الحي الميت عام 1968، حيث تدور أحداثه في أحد المقابر، حيث يعود الموتى للحياة مرة أخرى، ويبدأون في مهاجمة وترويع الآمنين الذين يحاولون الهرب من الزومبيز المتعطشين للحوم البشر. تولت بعد ذلك العديد من الأفلام والقصص والرسوم المتحركة وألعاب الفيديو التي تصور الزومبي كوحوش تستهدف البشر الأبرياء، وانتشرت حوله الكثير من الخرافات، من أشهرها أنه لا يمكن القضاء على الزومبيز إلا بقطع رؤوسهم تماما كما فعلوا بالقائد الزومبي. لكن بالرغم من كل هذا التشويه المتعمد، إلا أن التاريخ لم ينسى القائد الزومبي الذي عمل على تخليص الأفارقة من الرق، فأصبح الزومبي بطلا شعبيا عند البرازيليين الذين نصبوا له أكثر من تمثال تمجيدا لذلك القائد الذي دفع حياته في سبيل الحرية. أيضا تحتفل البرازيل في 13 من مايو بيوم الوعي الأفرو برازيلي، في حين يحيي البرازيليون من أصول أفريقية ذكرى القائد زومبي في يوم 20 من نوفمبر، أي يوم إعدام القائد زومبي على يد المستعمر البرتغالي.